شان في نهو زيد صاحب الدول وفعل مدح ذم اسمين قد قرنا كنيم بس الفتى ذو هقد والدغل فالفعل ما يلي قدم خبر فالفعل ما يلي قدم خبر فالفعل ما يليه قدم خبر يتلوه مخصوصه بالابتلاء يلي وكان ترفعه ما قد كان مبتدأ اسما وتنسب ما قد كان بعد ولي ومثلها دعاة ألهكت عملا كبات أسبه ذو الأنوال في الخلل أمسى وأزهى زل العبد منتسما وسار كرام الناس كالسفل وأربع مثلها والنفي يلزمها وأربع مثلها والنفي يلزمها أو شبهه كالفتى في الدار لم يذل وليس يبهه أنفك مجتهدا تالله تفتأ من شغلاه في ذكري تالله تفتأ من ذكراه في شغلي ككان ما جاء في معنى مقاربة ككان أوشك أن يرتاب ذو الجدل وما ولا لا تئن في النفس قد عملت كليس واطلب لها التفصيل لا تهل وإن فعلا تفعل منعكسا وإن تفعل هذا الفعل منكسيا وإن تفعل هذا الفعل منعكسا كأنك قومك معروف في الجدل كأنك قومك معروفون في الجدل بالجدل ليت لعلك أن الرب مرتهل لكن زيد ابن أمر غير مرتخل لكن زيد ابن أمر غير مرتخل وخذ بكية أبواب النواسخ كان الثلاث وذاك الثلث لم كان الثلاث وذاك الثلث لم يكل فزن تنصب جزءي جملة نسخا فزن تنصب جزءي جملة نسخا بها ثم لها أمثالها وخلي بها ثم لها وأمثالها وخلي بها وثم لها أمثالها وسلي مثاله ذن زيدا خالدا ثقة وقد رأى الناس أمرا واسي العمل خسبت خلت رأيته زعمت وجدته علمت الهدى بالوحي والرسل خسبت خلت رأيته زعمت وجدته علمت الهدى بالوحي والرسل هجادر واعتقد وتعلم ما تهب هجادر وتعلم ما تكد وهب وعدت والفعل ذو التسعير فابتدلي جعلته واتهزت في تصرفها وما كأعلم ثالثا وما كأعلم فانصب ثالثا تسلي وتلك ستة أبواب سأتبعها بالنات والعطف والتوكيد والبدل